السلام عليكم الزينات، كي راكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم باحسن الاحوال. كما راكم تشوفوا حبيباتي، اليوم جيتكم باسهل واروع شامية تقدري ديريها. شوفي حبيبتي، جيبي ال plat تاعك، ال plat هذاك الاسطوري، وجيبي رطل تاع السميد وروحي تجي حبيبتي ندير انا وياك اسهل. شوفي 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 التحسير، شوفي شوفي ما شاء الله، شوفي والله العظيم غير يحسبوها مشريه من برا، والله العظيم غير يحسبوها تاع برا. شوفوا حبيباتي، هنايا طيبت معاها بره تاع اتاي، حطيت معاها حبيبه تاع تمر. شوفوا حبيباتي هنا راني نزومي لكم باش تشوفوا غاية الغاية. شوفوا حبيباتي والله العظيم غير تجي ما شاء الله ساهله ماهله، ما تخليها تبات، ما تخليها تقعد، ما والو حبيبتي ما والو. شوفي حنا معنا غير السهل الممتنع البسيط، الحاجة اللي تقدري ديريها، الحاجة اللي كاينه في كل دار. شوفوا شوفوا التحسان هنايا، شوفوا شوفوا هنا التعسال، هنا tellement اللي درتها انا درتها مور الظهر، والله العظيم ما بغاوش يخلوها تبات، عييت فيهم خلوها الغدوه ان شاء الله باش تبان مليح، قال لك والو جات شابه ناكلوها تم بعد عاوديها لنا. شوفوا شوفوا هنا التعسال جات ما شاء الله، جات حيه حيه كيما نقولوا. والان نمروا للطريقة مباشرة. كما راكم تشوفوا حبيباتي، جبت هنايا كاسرونه، هنا غادي نصنع ال sirop ديال ال sirop. النهار الاول يكون بارد باش نسقوا به. شوفوا هنايا ال plat اللي غادي ندير به، ال plat هذا الاسطوري اللي داير حاله وشريته رخيص، يعني ماهوش حاجة. اذا نبداو هنايا في الشربات. غادي ندير كاس نتاع سكر وندير معاه زوج كيسان تاع ماء يكون حامي. هنا الماء علاه سخنته هنايا؟ غير باش يسرع لي في العملية تاع الغليان، زعما ما كاش astuce هنا ولا كاش حاجة هنايا، غير باش يغلى لي خفه. هنا الا كان عندك tranche تاع الليم ديري حبيبتي، لا ما عندكش معليش، ماشي obligé، parce que غادي حنايا غادي نكوها بالمازهر. هنايا غادي نخلطها مليح مليح ونديرها فوق النار تغلى لنا لمدة 8 دقائق ولا 10 دقائق، بين 8 و 10 دقائق. نطفوا عليها النار ونديروا لها نص كاس تاع مازهر. كما راكم تشوفوا هنايا الشربات، يعني ما كاش اللي ما يعرفهاش، بصح حنايا رانا نوروا لبنياتنا اللي ما يعرفوش و jamais داروها. نقولها تشجعي حبيبتي وجيبي السميد وروحي بنيتي، هنايا تلقاي العنوان. هنا كما راكم تشوفوا حبيباتي، جبت bol تاعي، درت فيه كاس الاول نتاع السميد. السميد هنايا ما درتش داك الخشين هذاك التشيشه، درت السميد النصف خاشن، النصف خاشن خاشن يجيك شباب، النصف خاشن تاع ميزان ماشي تاع باكية. هنايا كما راكم تشوفوا درت زوج كيسان. هنايا في هذا ال plat الاسطوري يجوك زوج تاع الكيسان تاع السميد. زدت هنايا مغرف معمره، مغرف صغيرة معمره نتاع la vanille، وغادي نزيد نص مغرف ولا ربع مغرف صغيرة نتاع ملح. كي ديروا حاجة تاع السميد obligé ديري الملح، لازم ديري الملح parce que السميد يجي صامت مش كيما الفرينة، لازم ديري فيه الملح، soit disons المقرود ولا الشامية ولا مبسس ولا بغرير ولا اي حاجة تاع السميد لازم ديري فيها الملح. اذا هنايا كما راكم تشوفوا خلطت هذيك الملح مع la vanille مع السميد، وجبت هنايا كاسرونه صغيرة واحدة اخرى، درت هنايا نصف الكاس الكمية نتاع سكر. اذا درت زوج كيسان سميد، ندير كاس واحد تاع سكر. درتي زوج غرافه ديري غرفيه، درتي زوج غرافه تاع سميد ديري غرفيه تاع سكر. اي عبر لازم ديري النصف تاعه سكر. هنايا جبت نص كاس نتاع ماء عادي، ماشي حامي ماشي دافي، ماء عادي من الروبيني. جبته هنايا، زدته مع هذاك الكاس تاع السكر، وتقعدي تخلطيه هنايا، تخلطيه مليح مليح هنايا باش هذاك السكر يذوب كامل في الماء. هنايا هاد l'astuce علاش هنايا؟ باش هاد السكر ما يتحجرلكش في الشامية كي تكون طيب. هنا الاكثرية الشامية كي تدخلها دير كاع الخطوات، بصح كي تدخلها لل four تولي يابسة، تولي حطب وما تشربش الشربات. alors حنا هنايا هذاك السكر باش ما يخسرناش الشامية تاعنا، ما يخسرناش السميد تاعنا، شدرنا ذوبناها هنايا في الكمية تاع الماء كما راكم تشوفوا حبيباتي. راني خلطت فيها هنايا مليح مليح، غادي نخلطها قلت لكم غاية يذوب هذاك السكر كامل كما راكم تشوفوا حبيباتي. شوفوا هنايا واللي وصلت هنايا حبيبتي، شنو نقول لك حبيبتي؟ ربي يحفظك وربي يفرحك وربي يزوجك وربي يعمر حجرك وربي يعطيك ما تتمني ان شاء الله يا رب العالمين. تحطي لي abonner وتحطوا لي commentaire شباب و j'aime، لايكي وشيرات لايكي وحبيباتي. وهنايا شوفوا بعد ما داب لي هذاك السكر في هذاك الكمية تاع الماء اللي درناها، alors نجي هنايا نفرغوها في هذاك السميد، تفرغيها كاملة في هذاك السميد هنايا. وشوفوا هنايا يديا كي راني دايرة. تخدميها بصباعك فقط، بصباعك حرزي ديري كفك هنايا. شوفوا يدي كي راني دايرت لها شغل صباعي راني موقفتهم. ايا وراكي تخلطي هنايا غير هكا قد ما تحسي بلي هذيك الشربات اللي درناها هذيك العاقده دخلت لك في كامل هذوك الحبيبات تاع السميد. هنايا شوفي هنايا ماذا بك ما تقويش عليها التخلاط كيما راني ندير انا هنايا، c'est bon. هنايا قد ما دخلت هذاك السكر والماء كامل دخلتها هنايا في هذاك السميد، غادي نغطوها بكاش sachet ولا كاش حاجة وتخليها لمدة ربع ساعة. علاش تخليها هذيك لمدة ربع ساعة؟ هذيك الربع ساعة حبيبتي هي اللي تخلي الحبة تاع السميد تشرب داك السكر وتشرب هذاك الماء. شوفوا هنايا الشربه تاعي اللي درتها طيب فوق النار ساعتين، قعدت هنايا خليتها فوق النار متوسطه 10 دقائق. كيف فاتت 10 دقائق طفيت عليها هنايا وزدت عليها نص كاس نتاع مزهر، قل شوية من نص كاس المزهر. انا استخدمت هذيك اللي قرعتها قرعه تاعها جاية زرقاء، هذيك جاية شابه. وتخليه هنايا لازم يبرد قبل ما طيب الشامية. هنايا لازم تكون الشامية حامية وتكون الشربات باردة. جينا هنايا للمواد الدهنية اللي نديرهم في الشامية تاعنا. انا هنايا درت مغرف تاع السمن معمره. Alors درت مغرف تاع السمن معمره، غادي نديرها في ال micro-ondes. تينا ما عندكش micro-ondes تحميها تذوبيها normal وتخليها تبرد. لازم تكون باردة، لازم تكون باردة. كون ديريها حامية تخسر لك الوصفة تاعك. شوفوا هنايا الا ما عندكش السمن حبيبتي ديري الزيت عادي، الا ما عندكش الزيت ديري الزبدة عادي. انايا شاولا نبغي السمن في هذه الوصفات. شوفوا هنايا درت ربع تاع كاس، ما ديريش نص، ديري ربع كاس نتاع السمن. بعد ما ريحت لك هذيك الخليط تاعك تاع السميد، نزيدوا له هذيك الكمية تاع الليدام ونكملوا الخلطة هنايا. انا هنايا ما دخلتش يديا، درت غير بالمغرف. خلطيها مليح مليح، دخلي كامل هذاك السمن، دخليه مليح مليح مع هذاك السميد كاع باش يشربه وباش هنايا شي راسي باش درت الماء هو الاول والسكر، بعد كده مداري normalement نديرو السمن هو الاول. لا هنايا خاطر السمن ما يخليش الحبة تاع السميد تشرب السكر والماء. Alors شربناها بالماء والسكر، كي شربت ريحه ربع ساعة زدنا لها هنايا السمن. فهمتوا حبيبتي؟ هذه طريقه جديدة يعني وديريها وعلى ضمانتي حبيبتي. ونتمنى كامل اللي داروها يرجعوا هنايا في ال commentaire ويكتبوا لي حبيباتي. هنايا ما ننساوش الكوشة، هنايا راهي تحمى اكيد، لازم تحمى الكوشة، ما غاديش تدخليها في ال four يكون بارد. هنا راني نوري لبنياتي حبيباتي اللي ما يعرفوش كامل، راني نوري لهم. Bon هنايا بما خلطت هذاك، كي خلطت هذاك السمن مع هذاك الخليط، نزيد نخليها 10 دقائق ولا ربع ساعة واحدة اخرى باش تشرب مليح مليح هذوك السوائل اللي درناهم فيها. ونجيب هنايا plat تاعي ندهنه بشوية سمن فاني من تحت، ندهنو كاع كامل ال plat هذا الاسطوري هذا. يعني والله يعجبني انا هذا ال plat، يعني ديري حاجة غير تما، حاجة قليله ما تعجزيش، والصوالح زعما فاني كلشي راه غالي، كلشي راه النار، ديري غير حاجة قليله زعما ما تقويش وما راكي فاهمه. Surtout الشامية زعما وقلب اللوز، يعني ماهيش تاع اللي تاكلي تتشبعي، تجي حلوة بزاف. ماذا به الانسان يقلل من هاد الامور يكونوا حلوين بزاف، وكي ديريها ديري قهوة مرة ولا لاتاي مر ولا. وهنا يا حبيبتي شوفوا بعد ما ريح لنا هذاك الخليط تاعنا، شوفوا يشرب شوية، بصح معليش normal. تجيبي هنايا ال plat تاعك حبيبتي، ايا وفرغي فرغي هذاك الخليط هنايا وسقميه كاع بالاخر، ما تدركيش عليه بزاف تعجنيه، لا شغل غير نسوو السطح من الفوق باش يجينا رطب ويجينا شباب ويجينا احمر وصاي. هذا ما كان قالت لي وحده في كلامها يجي مشمش من الفوق ويجي شباب ويجي. ايوا هذه هي طريقه سهلة ماهله حبيبتي، يعني تشجعوا ان شاء الله. هذه تقدري ديري بها مشروع والله العظيم. شوره تكبري العبر، حنا درنا عبر هنايا كاس، كنت تبغي ديري مشروع ديري بالزلافه ولا ديري بالغرفيه على حساب ال plat تاعك. هذه هي وهذا هو حبيباتي. نشكركم حبيباتي، نشكركم جزيل الشكر لانكم راكم يعني قناتي بدات تطلع غير بشوية، بصح حبيباتي ال abonnés ما كانش، ما فهمتش علاه، قناتي راهي جديدة. تهلاو لي في قناتي والله العظيم، هذه اول مرة وراني في تحدي انا والزوج، يعني قال لي لا قعدت المشاهدات يعني قليله ومتواضعه، يعني قال لي ما ضليش، قال لي زعما حبسي. وانا يا حبيبتي مانيش باغية، انا هذا هو الحلم تاعي اني ندير قناة وتكبر قناتي ان شاء الله يا رب العالمين. كما قلت لكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تدعموني فضلا وليس امرا. ديري abonner حبيبتي. واحد الفيديو ولا طلع لي 18 K. والله ما امنت عقلي، وليت ما نكذبش عليكم وليت نرقص من الفرحة، والله العظيم ما امنتش. بصح شو ولا les abonnés تاعي عندي غير 1000، والله ما فهمتش. يعني 18 تفرجت في الفيديو تاعي واستفادت وشكروني وتعليقات ما شاء الله، ايا بال abonnés ما كاش، ما فهمتش علاه حبيباتي. ان شاء الله يا ربي تدعموني، تدعموا قناتي ان شاء الله، وان شاء الله غادي تشوفوا معايا كل جديد وكل زعما كل طاقة ايجابية ان شاء الله باذن الله. نرجعوا هنايا للوصفه. اذا هذيك الفتاته تاع السمن اللي بقات لي، نجي هنايا ندهن بها من الفوق. سمحوا لي حبيباتي، والله من نبقى نسجل تجيني كامل الشهقه وتجيني. قلت لكم ديروا طبقه رقيقه نتاع السمن، ما تقووش تجي تقهم وتجي معمره الزيت وكاع. وهنايا تقطعيها هنايا، تقطعيها زعما كيما تبغي. انا هنا شوية عوجتها، هي normalement هنايا تجي 6 تاع القطع يجوا متساويين. انا هنا شغل كنت شوية مقلقة. هيا حبيبتي كيما راكي تشوفي، وتدخليها في ال four تطيب لك. هنا تشعلي عليها ال four من تحت، كي تحمر لك كاع مليح مليح ويحمروا هاد الجوايه مليح، ماشي غير تسيبيها شوية غوص تقلعيها، لا، اللي يحمروا مليح مليح. طفيه من الفوق طفيه من تحت وتشعلي عليها من الفوق كيما راكم تشوفي، حتى تدي هاد الاخر. انت تحسبيها انحرقت، هي ما انحرقتش، parce que كي غادي ندير ال sirop غادي تكلارسا la couleur تاعها، غادي تكلارسا شويه، والشاميه كيما نعرفوا تجي حمراء مجمره. وهنايا نبداو نديرو هنايا في ال sirop. شوفوا هنايا الشامية تاعك كي تبدا تشرب لك كيما هكا، ça y est c'est bon، راهي ناجحة 100%. شوفوا هنايا سقيتها كما راكم تشوفوا، وعاودت رجعتها في الكوشة وخليت الباب تاع الكوشة شوية محلول باش تشرب لكم غاية، وهذيك الحبة تاع السميد تشرب كامل الشربات. ايوا حبيبتي، وديروها وتخلوها. انا هنا normalement ديريها، الا درتيها في الليل خليها حتى الصباح، والله العظيم تصبح معسله، تصبح معسله، تصبح ما شاء الله. انا والله من درت هذا ال plat جاوني ضياف، و كما قلت لكم جاوني ضياف هنايا، قلت لهم هي الحمد لله يا ربي اللي زعما حضرتوا فيها عاودكم جراي. alors حطيت لهم هنايا، درت لهم هذيك البرله تاع الاتاي، ودرت الكيسان، ودرت شوية تمر، وزوقت لهم هنايا القعدة وحطيت لهم. والله العظيم لا شكروا، كلاو شكروا. على بها plat ما قعدليش، غدوه من داك فاني عاود درت plat واحد اخر لوليداتي. شوفوا هنايا، شوفوا شوفوا حبه السميد، شوفوا حبه السميد تعطيكم الخبر. هنايا حبه السميد تهدر روحها، والله العظيم جات ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله حبيباتي تجربوها وترجعوا لي ان شاء الله ب commentaire، وتنجح لكم ان شاء الله. ولي مالا ديريها كمشروع ان شاء الله وتخدمي على روحك، علاش لا. وهذه هي وهذا هو، وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، والى اللقاء في الختام.